هي وصلت لكده، وصلت إنها تبقى ب6 جنيه. علبة الزبادي يا جماعة بقت ب6 جنيه. تعالوا بقى نعملها في البيت بقى ونوفر شوية بقى. جميلة جدا وهتطلع بجد أحلى من بتاعة السوبر ماركت. بصوا جمالها والقشطة بتاعتها تحفة. معانا كيلو من اللبن هناخده بقى كده ونحطه على النار نغليه، ونسيبه بقى لغاية ما يبقى زي دمع العين أو رضعة البيبي. تمام. هناخد منه بقى ربع كوباية ونحط عليه معلقة من الزبادي البلدي، هنجيبها بس مرة من السوبر ماركت وبعد كده خلاص ان شاء الله بعد كده مش هنحتاجها تاني. هنضربهم بقى بالهاند بلندر او بالخلاط، بس يا ريت بس ما نعملش بقى رغاوي كتير، يعني هو ضربتين كده وخلاص كده تمام. ونرجع ننزلهم بقى على اللبن بتاعنا ونضربه كمان ضربة كله مع بعضه بالهاند بلندر. وبعد كده هنصبهم في الكوبايات او في الطواجن كده الفخار بتبقى جميلة جدا. وبعد كده عندي بقى مية تكون دافية ما تكونش مغلية، يعني نخليها ايه يعني دافية إلى حد ما سخنة، يعني حاجة بسيطة جدا. ونوصلها لغاية تلت الطول بتاعها بتاع الكوبايات، يعني التلت بس مش هنوصل لأكتر من كده. ونقفلها كويس بالستريتش ونحطها في الفرن بعد ما يكون سخناه على درجة حرارة 200 لمدة ربع ساعة. وبعد كده نطفي عليه ونحط الصينية بتاعة الزبادي فيها. تمام. بنسيبها 8 ساعات بالظبط وبعد كده بنخرجهم من الفرن. وبعد كده بيبقى هو ده شكلها جميل جدا. انا غلفتها كده بالاسترتش وهحطها في التلاجة ونرجع بعد كده نشوفها مع بعض. وكل سنة وانتم طيبين بقى، ورمضان كريم، وربنا يعود علينا يا رب باليمن والبركات يا رب، اللهم امين. ودي الزبادي بتاعنا وهنتسحر احلى سحور، وطبعا لازم علبة الزبادي، يعني اللي مش بيرضى يتسحر خالص لازم برضو كوباية الزبادي. نعملها بقى وبالهنا والشفا، جميلة جدا حلوة كمان لأي حاجة محتاجينها، لتتبيلات محتاجينها بقى للأطفال مع عسل بقى مكسرات، بتبقى حلوة جدا. او نعملها مع الفاكهة للولاد، جميلة جدا بالهنا والشفا. ويا رب تكون عجبتكم، ويا ريت لو الفيديو عجبك يا ريت تدعميني باللايك والاشتراك في القناة على اليوتيوب وصفة هدير سعد، وعلى الفيسبوك يا ريت تدعميني بان انتي تشيري الفيديو او تعلقي حتى لو بحرف عشان توصل لأكبر عدد ممكن من المتابعين. شكرا جدا ليكم وكل سنة وانتم طيبين، ويا رب رمضان كريم عليكم يا رب، اللهم امين. ربنا يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال يا رب، اللهم امين يا رب العالمين. دمتم في رعاية الله والسلام عليكم.